Donc on passe à l'application numéro 8. Un homme de 80 kg se soutient debout waqf, sur une balance واحد الميزان, dans une cabine d'ascenseur à l'arrêt waqf. Le moteur est mis en marche et la tension des câbles de levage atteint la valeur de 900 décanewtons. Donc هذا كان واقف, دابا غادي يطلع, هذا غيطلع. Donc le levrage T orienté vers le haut. Donc pendant les 3 premières secondes, il va atteindre de 900 décanewtons pendant les 3 premières secondes. مزيان. Si l'accélération est supposée constante, quelle lecture peut-on lire sur la balance? شحال غادي نلقاو في هاد la balance هادي. Donc les frottements ils sont négligés. La masse de l'ensemble de la cabine plus l'ascenseur هي 720 et l'accélération. مزيان. Donc شنو غادي نديرو? On va isoler au premier temps la cabine plus l'homme plus la balance. يعني هذا وهذا وهذا. Et on va faire l'inventure des forces appliquées عليهم. Donc إلا لاحظنا هنايا مزيان شنو لي فور غادي نلقاو. لاحظوا مزيان. أول حاجة كاينة لا طونسيون ديال الكابل تي. دوزيامون كاين لو بوا ديال هاد السيد هذا. troisièmement اش هادي غير لو سونس ديال لاكسيليراسيون. ثم اش غتكون عندي واحد لي فور دو لينيرسي. شنو هو لي فور دو لينيرسي؟ كما قلت لكم ديك المره هي سيغما دي فور. عوض ما ندير سيغما دي فورس تيغال لا ماس فوا جي, هاد لا ماس فوا جي اللي كانت هنا كنجيبها لهنا كنسميها لي فور دو لينيرسي. لي فور دو لينيرسي توجور كتكون هي العكس ديال لاكسيليراسيون. دونك هنا حنا غادي نطلعو, غادي يكون اكسيليري فيغ لو سونس دو موفمون. دونك لي فور دو لينيرسي اي توجور اوبوزي au mouvement. Donc toujours هذه par définition كتكون toujours بحال هكا. Donc غيكون عندي لو بوا بلس تي موان هاد لا فالور هادي ايتيغال لا اش ايتيغال لا زيرو. مزيان. دونك اسيدي كيتسمى لو برانسيپ دو لومبير. برانسيپ دو لومبير. دونك سي اون بروجيت هادشي على لا فيرتيكال زد, على هاد لا فيرتيكال غيعطينا بلس تي موان بي موان ام فوا اجي موان ام فوا اجي. دونك اسيدي بي ديالنا هي شنو؟ لو بوا ديال شنو؟ ديال هاد لونسومبل كامل, لا كابين بلس لوم بلس لا بالونس. دونك لا كابين بلس لا بالونس فيها 720 كيلو, لوم فيه 80, دونك 720 زائد 80 نيجاتيف مضروبة في 9.81. علاش؟ حيت بي كتساوي لا ماس فوا لاكسيليراسيون زائد لا طونسيون ديال الكابل هي 900 ديكانيوتون, دونك 9000 نيوتن, موان لا ماس توتال دونك 720 زائد 80 فوا لاكسيليراسيون. دونك اوتوماتيكمون لاكسيليراسيون غتلقاو هي 1,44 متر بار سكوند au carré. هذه هي لا ميثود الاولى. مزيان. دابا اون فا ايزو. دابا هادشي علاش درناه باش نكالكيليو اسيدي, نكالكيليو هاد لاكسيليراسيون باش في الاخر نحسبوا لا فالور اللي غتكون في هاد لا بالونس. دابا شنو غادي نديرو؟ اون فا ايزولي لوم بوحدو ياك. دونك il est soumis à 3 efforts. شنو هما ثلاثه لي زيفور؟ ليفور الاول سي لو بوا ديالو سون بوا. ليفور الثاني سي ليفور دو لا بالونس من التحت. ليفور الثالث غيكون ديال اش؟ ديال لينيرسي, ليفور دو لينيرسي. دونك سيغما دي زيفور اكستيريور ابليكي على هذا ايتيغال كوا؟ ايتيغال او بوا بلس بي. دونك الا جبنا هذه لهنا كنسميوها ليفور دو لينيرسي. دونك شنو غادي يكون عندي؟ غتكون عندي بي اش بلس بي موان ام فوا اش جي كتساوي زيرو. دونك نديرو لا بروجيكسيون على توجور لا فيرتيكال. دونك لو بوا اورينتي فيغ لو با, دونك موان بي plus B moins M fois HG. Donc HG حسبناها, donc on cherche هنا on cherche B. Donc automatiquement B كتساوي le poids de l'homme plus mg. Donc إلا درنا أسيدي هنايا le poids c'est la masse fois l'accélération de la pesanteur زائد la masse fois l'accélération de mouvement يعني ديال l'inertie. Donc si on factorise avec la masse غتكون عندي la masse facteur de G plus AG. Donc application numérique غادي تلقاو 900 نيوتن. 900 نيوتن. Donc la masse fictive mesurée sur la balance, la masse fictive اللي غيعطينا هاد لا بالونس هي شنو؟ هي 900 مقسوم على 9.81 يعني تقريبا 91 كيلو فاصلة 74. ودابا لاحظ معايا مزيان, حنا هاد السيد هذا فيه 80 كيلو ودابا فاش طلع هذا ولات فيه 91.74. منين جانا هادشي؟ جانا من لي في دو لينيرسي, لي في ديال لينيرسي. فهمتوني مزيان؟ داكشي علاش غادي تزاد لو بوا على لا بالونس. غنشوفو حنا في لو سونس اوبوزي. كيفاش لو سونس اوبوزي؟ يعني الا قلبناه بور لو موفمون انفيرس, الا كان غادي يهبط دونك لاكسيليراسيون ما غتوليش بوزيتيف, غتولي نيجاتيف, غتهبط العكس ديالها. دونك اوتوماتيكمون هادي اش غادي يطرى ليها؟ حتى هي غتقلب. دونك شنو غادي نلقاو؟ غنلقاو ان لا ماس هي 80. شحال تزاد هنا؟ تزاد 11.74. دابا غتنقص يعني موان 11.74. دونك 68.26. داكشي علاش الانسان باغ اكزومبل يحضر السلامه الا طاح ولا شي حاجه الاحتياج كتسربي كتهبط دغيا حيت لو بو ديالها كيصغر.
فهمتوني مزيان. الا غطلعها كتجيك ثقيله حيت لو بوا ديالها تيكبر، بحال الحاله ديال الماء باغ اكزومبل، بحال ديال الماء، حيت تما كتزاد لا بوسي دارشيميد، لا بوسي دارشيميد باغ اكزومبل بحال لي فور دينيغتي هنايا. يلاه الله يسخر.